ما كنقولوش خبير ديال صنع الطائرات والباطوات والقناطر، لا تشوش غالطين. كاين شي جهالة بكل صراحه، سمحوا لي public على المصطلح، كاين شي نوع ما كيعرفوش يهضروا مع الخبير. راه الخبير ماشي قضية question خبير ديال الطيار ولا مهندس الدوله، راه كاين اللي مهندس ب l'âton وخبير ب l'âton احسن من هذاك اللي كيربح 4 الملايين، 5 الملايين وكياكلهم حرام داخلها بالرشوه. انا كنقول لكم خبير سيارات، راه خبير سيارات حيت انا ولد ال métier مهني. راه كاينين شي جهلاء اميين ما عارفينش، ملي كيسمعوا الكازاوي خليل خبير السيارات كيسحب لهم ما عرفت شنو الخبره. الخبرة انا راه tôlier bon qualifié، راه 45 عام وما يزيد، راه ماشي خبير. خبير راه بستيلو الورقه، راه كتلقاه l'âton خاوي عنده بغريره.